السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في المعهد الصناعي الثانوي بمحافظة الضرب. النهاردة إن شاء الله اتكلمنا في الفيلم الأولاني عن الجزء الأكبر من ماكينة المغمور، ثم تحدثنا عن اللوحة. النهاردة إن شاء الله بقى بنشتغل وبنعمل خط لحام. اتفضل معانا المتدرب حمزة والمتدرب عيسى. هنا دلوقتي فتح مفتاح الرئيسي، اتفضل. بعد كده مفتاح الباور خاص بالماكينة. بعد كده هيبتدي يفتح اللوحة، اتفضل. وهيبتدي طبعا هو خد مقاسات وخد الارتفاعات الخاصة بارتفاع فوهة ونزول جزء سلك اللحام. بعد كده هيبتدي هو يشرحها. أول حاجة هنبتدي فتح فتح قدرة. أيوه اتفضل. قدرة من البداية على طول هنا. يبتدي يشغل الماكينة. ماشي. هنقعد نكتفي بهذا الجزء. نعمل الخط. نفس اللوحة. هنقفل القدرة. نقفل القدرة. عايزين نشاهد خط اللحام. إن شاء الله. بارك الله فيكم. خط اللحام ما شاء الله. طيب جزاكم الله خير. والسلام عليكم ورحمة الله.